جا بدل، لحقاش انا دابا في مراكش. So انا في مراكش تلاقيت my best friend اللي عمرها بانت معايا في يوتيوب، واليوم غادي نخرجوا ensemble وغادي نصور لكم الخرجه، en même temps نهضروا شويه، اي حاجة بحال هكا. ودابا غادي نديرو make-up ensemble. يلا نبداو. سلام. حشم، كتحشمي؟ كنحشم. دابا غادي نديرو كنبداو حنا بعينينا بجوج. انا كنبدا بحجباني. عينينا، الحجبان والشفار. المهندسه الكبرى ديالنا. اللي بغى شي حاجة على فهمتوا؟ لينا، غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله. Proud بصاحبتي. انا proud بصاحبتي. مشيت ما لقيت ما ناخذ. ديالاش؟ ديال Catrice، وهذه ماشي الكحله، هذه ديال العينين les sensibles. وكاين وحده حمراء، وحده موف، ولا ما عرفتش شنو داكشي، mais هذه زوينه، ما كتحسهاش. انتوما غزلان راه ديال انستغرام ويوتيوب وهادشي، راه كنعيا معاها تصور هكا غير نهار ديالها فلينا شنو كدير وداكشي، les rendus داكشي، وما كت انا معكازه. اكبر معكازه شفتها في الحياة ديالي، واكبر نعاسه، اكبر بيتوتيه. بغيتش ندير لكم فيديو على ميك اب كامل حيت I think حفظتوه، donc ديما كيبقى نفس الميك اب، قليل فين كيتبدل الا كان شي عرس. دابا ما كاينش عرس حيت انا وغزلان خارجين. واش حتى نتوما من هذوك الصحابات اللي صحابات ولكن ما كيخرجوش بزاف وما عندهمش تصاور بزاف؟ هذوك هما الصحابات اللي كيكونوا ما كنتلاقاوش بزاف، الا تلاقينا ما كنتصوروش، كنتلاقاو في الدار وهكا نجلسوا، فهمتوا، ونهضروا، نجمعوا، نعاودوا على داكشي كامل. ولكن l'essentiel هو انه فاش كتلاقاو من بعد ديك المدة ما كتحسوش بلي خاصكم l'énergie باش تكونوا مع ديك la personne. شوفوا l'art ديال غزلان، ما نديوش على هادشي حيت هادشي حوايجنا. صاحبتي راه artiste peintre. لا، هي اللي غادي تولي ماشي artiste peintre mais ولكن صايبتي في ال peinture à l'huile. شي عندي، زعما ماشي كنقول انواع، ولكن كتعجبني peinture à l'huile. تموت وتحييني مشاعر. شوفوا عينيا. واش فاس؟ ندير هذا ديال Essence لحقاش بغيت نساليه حيت مخلصة بفلوسي. حاجة بس نرجع. صحابي بس اللي ولا المشاعر. حبيبي، كل حاجة ناقصة حاجة وانت مش جنبي. شتي داك الضليله الفوق، فهمت؟ رجعني ترى للحين انا احبك واشوفك بين حين وحين. فراقك، اه يا فراقك، كسر قلبي وعذبني. مالي ماضي. محافظاتي. والحياة ما وقفتش عاد. روح ضرورة مسكينة. لا لا، حاشا. شحال زوينة. كيقولوا لنا كتشابهوا vraiment. اللي شافني اللي شافك معايا كيقول لي واش صح، واخا انا وجهي مدور. عندنا واحد التصاور ديما. المهم، my hair، make-up، ما كاينش ال lighting مزيانه، so ما غاديش نبان لكم. اكسسوارز ما جبتهمش معايا، جبت معايا غير هادو، لقيتهم عندي غير في صاكي، so هما اللي درت. ما جبتش معايا والو، ماشي مشكل. المهم خصنا نخرجوا قبل ما يمشي الحال. Final look. انا غادي نوريكم في السوقه، لكن المهم مشى علينا الحال. نخرجوا تعطينا بساعه. غزلان قالت لنا غنسالي في 8 دقائق. سالينا ورا 20 الف ساعه، ولكن المهم ساعه، يمكن ساعة ونص. داكشي ديال get ready with Get ready with us. المهم ها هما les tableaux اللي قلت لكم نوريكم ديال غزلان. هذا ما كيبانش مع ال lighting ولكن راه واعر. ما تزيدش، لا. اول مرة غادي نسوق بال talon. شكون كان جالس هنا؟ ايناستي. ايناس. مشاعر تشاور، يودع ويسافر، مشاعر، هادي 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 المشاعر. غنمشيو ناكلو السوشي مورا هاد الشيء، غنمشيو ناكل. اصلا الحياة كنعيشوها مرة واحده. Yes، شوفي، غادي نمشيو ناكلو السوشي وصافي. دورت لها التليفون باش تقول لكم من داكشي اللي عاود. Time for Instagram pictures. شوفوا غزلان شحال جات زوينه، تبانش لكم mais دابا باقي كنصورها. انا كي كنت دايرة لها، قولي. شنو نحرك؟ اش نحيد زعما؟ هكاك. اوف، وحق الله الا جات واعره. Please شوفوا، ما كتبانش مع ال lighting، ما كتبانش واعره. شوفوا صح ليا الكحل. هذاك محطوط الوسط. شوفوا صاحبتي شحال زوينه، كتباني بحال خارجه من Pinterest. سكتي، صاحبتك واش كتبان؟ واعره، كتفهمش ليه تصاور كتقول لك ما كيعجبوهاش. شوف، واخا ما عرفتي اش كيبانوا هنايا بيضين، راه ماشي بيضين، شوف. ماشي ما زوينات، غير كتكون شي حاجه، فهمتوا؟ آه. نصوروا الكاميرا. مازال مازال، غير باش غزلان كتصور. غادي نمشيو، فين غادي؟ غادي ناكلو سوشي. ودابا حنا غادي كل ما شفتي فيا بدوك العوينات بحال. غادي ناكلو السوشي، واخا ماشي في مايا سوشي ولكن غناكلو السوشي. مايا سوشي. واش عرفتي شحال بنين السوشي ديال مايا سوشي؟ غنفرع لكم راسكم به لحقاش يستاهل بنين. هذاك صحابكم اشهار، no no no. اشهار، وليتي كديري. اشهار مع السوشي، ان شاء الله ان شاء الله، ولكن راه ماشي اشهار. ويوكا سوشي كان هو زعما my favorite، ولكن دابا ولا مايا سوشي وحسن من باندا. الناس اللي كيفتخروا باندا في الرباط، راه حسن من باندا، بنين بنين بنين. و prix ليكم تقطع ليا talon ي وانا دابا لابسه هاد ال outfit مع سامبا. واش كتصور؟ هذاك talon ي هو اللي معوله عليه في العيد. يلا وزيد. كنآمن دابا خصني ندير الخراز. شحال هادي سميتو صحيحه، قلت سميتو صحيحه. انا شنو كيقولوا ليه؟ حيت دابا ايناس نجار كتقول لي الخشاب واشنو اخر داكشي، كل حاجة كتقلب لها سميتها، donc دابا جاتني في شكل ان قالت لي خراز، اش نقول ليه؟ الصباط؟ جلاد، شي حاجه. فراسكم شحال الساعه؟ حنا راه خرجنا للطريق. اجي. ولكن راه this is مراكش. This is مراكش. تخيلوا نلقاو غادي تهبطي، no. تخيلوا انا هوايشي طاحوا. يوكا سوشي. عينو فيا كويتوكيا، بقى غادي جاي سال عليا، ما حس بيا ولا عرف مجاري ليا، والله ما كان على بالي يا هوا، والله ما كان على بالي يا هوا، والله ما كان على بالي يا هوا. قمرين قمرين دول ولعينيك، قلبي بيسأل عليك. جينا دابا ناكلو سوشي وهادي 12 وربع وباقي ما حطوا لينا والو، ما غناكلو يمكن حتى ديك الوحده. حتى الاخبار كان خاصنا نكونوا في الدار. اول مرة انا وغزلان تعطلوا حتى لهاد الوقيته، انا وغزلان. Non، ماشي اول مره، اول لا لا لا، ثاني مره، ثاني مره، عيد ميلادي. في عيد ميلادك. ماشي اول مره. شوفي ما شدش راسها. راه بالطوموبيل هذاك الشيء اللي قبيلة راه قلتي لي صافي بقى حتى 5 دقائق، ولا راه هو كيهبط من تما بدا قربنا. شكرا. شوفوا، كندورو كنشوفوا البرارد. اليوم خرجت انا وصاحبتي وجينا لواحد الرياض super cute وزوين و esthétique داكشي. شرينا تصاور، I hope يكونوا مزيانين. ودابا طلعت للتراس ندوي معكم شويه. كاين البرد في مراكش شويه، الجو مضبب and صافي، داكشي اللي كاين. هاد الرياض سميتو Moroccan tea، no، شنو Moroccan house tea. كيديروا غير اتاي وكاع اتايات ديال زعما les régions كاملين. بحال انا خديت ديال مراكش صافي، وصاحبتي خدات ديال فاس، وكانوا زوينين. اللي كيعجبو اتاي غيعجبو هاد البلاصه. صافي، هادشي اللي كاين. دابا باقا كنصور لكم فيديوهات ديال انستغرام ويوتيوب of course. ماشي شبعنا تصاور، فرقنا التليفون بالتصاور، وهبه ما عجبتها حتى شي تصويره ديالها، ما راضية على حتى شي تصويره ديالها، وانايا مازال ما عرفتش. قلت لها غتسبني حيت صوراتني بزاف بزاف. نمشي ندير horse riding. تلاقيت اول مرة حفصة تبان معايا في يوتيوب. هذا هو اخر نهار في مراكش. تلاقيت مع حفصه. المهم، we had so much fun. عطات لي ماسكارا.